لو سالت اي حد النهارده كام هيقول لك رقم اليوم وترتيب رقم الشهر في السنه، وده طبعا على حسب اليوم اللي انت بتتفرج فيه، وايا كانت الارقام اللي هيقولها فهي بنسبه كبيره صح، لكن هنختلف في رقم السنه شويه، لان رقم السنه اللي هيقوله بنسبه كبيره غلط. اصل اللعب في التاريخ كتير قوي، يعني ممكن تلاقي سنه 445 يوم وممكن تلاقي سنه متشال منها 10 ايام. طب ايه قصه السنين اللي ملعوب فيها دي؟ ازاي وزعوا الايام على الشهور ومش بالتساوي؟ وليه شهر زي فبراير 28 يوم مع ان في اكتر من شهر 31؟ كل ده واكتر في فيديو النهارده. انا سعيد والنهارده هنتكلم عن تحريف التقويم. عشان بس نفهم ايه اللي حصل كده، فاحنا محتاجين نرجع حوالي 5000 سنه لورا بس في عصر الفراعنه. المصريين القدماء هم اول ناس اخترعوا فكره التقويم، وقسموا السنه 3 فصول: اخت وده فصل الفيضان، وبرت وده فصل الزراعه، وشمو وده فصل الحصاد. كل فصل من دول متقسم 4 شهور، وكل شهر 30 يوم، باجمالي مجموع السنه 360 يوم. لكن المصريين لاحظوا ان مع مرور السنين في غلطه بتتكرر، وهي ان كل فصل بيتاخر عن السنه اللي قبلها 5 ايام. يعني مثلا فصل الزراعه جه مثلا يوم 1/5، السنه اللي بعدها يجي يوم 25/4 وهكذا. ولما لقوا الفرق ده 5 ايام راحوا مزودينهم جدعنه كده في السنه وخلوها 365 يوم، وخلوا ال5 ايام دول اجازه بيعبدوا فيهم الالهه بتاعتهم، كل يوم آلهة. كانوا بيعتمدوا في تقويمهم على نجم الشعره اليمنيه واللي كان بيظهر قبل فصل الفيضان بفتره قصيره. والمصريين القدماء برضو هم اللي عملوا التقويم القمري، واللي معتمد من اسمه على القمر، وكل شهر بيبقى من 29 ل 30 يوم اللي هو التقويم الهجري دلوقتي. والسنه القمريه اقل من السنه الشمسيه بحوالي 11 يوم، عشان هم كانوا بيعتمدوا على النجوم في حاجات كتير، فقرروا اعتماد التقويم الشمسي ليهم مش القمري. وخلي بالك بالنسبه لهم السنه كانت 360 يوم زائد 5 اللي بيعبدوا فيهم الالهه، اللي هم اوزوريس وايزيس وست ونفتيس وحورس. المصريين القدماء هم اللي حطوا حجر الاساس بتاع فكره التقويم ده، يعني حتى اللي جه حب يغير بعدهم فرجع برضه لنفس الفكره الرئيسيه، اللي حب يجود من عنده شويه كده استعان برضه بالمصريين القدماء عشان يصلحوا له الاخطاء اللي عملها. وخليني بقى احكي لك قصه طريفه كده عن التقويم اللي احنا نعرفه النهارده. في عصر الرومان كان تقويمهم قمري، لكن كانوا مخلين 10 شهور بس، وكان الكهنه بيضيفوا شهور من عندهم كده جدعنه يعني، وكان عندهم الشهور مارس وابريل لحد ديسمبر عادي جدا. وهنتكلم عن اصل تسميه كل شهر بس قدام شويه، وحاجه هنحتاجها يعني، مش هقول لك حاجات وخلاص. المشكله فين؟ المشكله ان الفراعنه لما حسبوا السنه 360 يوم حصلت معاهم غلطه في 5 ايام، فلما تيجي انت تحسب لي السنه 10 شهور يعني انت بوظت الدنيا. المشكله برضو اللي حصلت عند الرومان لما حسبوا السنه 10 شهور باجمالي عدد الايام 355، حصلت معاهم نفس المشكله اللي عانى منها الفراعنه، وهي لما كانت بتيجي اعيادهم كانوا بيلاحظوا ان هي بتتاخر كل سنه عن السنه اللي قبلها. المصريين القدماء عملوا نفس الغلطه وصلحوها، طب ما نتعلم بقى. لا مفيش. جالك بقى يوليوس قيصر وقرر يحل الاشكاليه دي بايه؟ بانه يستعين بفلكي مصري. يوليوس قيصر زي ما قلت لك استعان بفلكي مصري اسمه سوسيجينس، وساعتها يوليوس قيصر كان عنده طلب واحد: عايزين تقويم مش بيبوظ مع مرور الزمن. الفلكي المصري سوسيجينس ده قال لهم خلاص انتوا تمشوا زينا على التقويم الشمسي 365 يوم حلوين، وفي ربع يوم كده اكتشفنا انه غلط برضو، ده هنزوده كل 4 سنين هتزودوا يوم وتبقى اسمها سنه كبيس. لكن يوليوس قيصر ما رضيش ينفذ النظام ده على طول، وقال لك لا احنا نضيف 90 يوم على ال 355 اللي عندنا عشان نعدل الغلطات اللي حصلت. وصلت السنه دي 445 يوم، وقال لك التقويم الجديد ده نبداه من اول السنه اللي جايه. اجتمع كده بالعلماء بتوعه والفلكي سوسيجينس ده، وقال لك تعالوا بقى نسمي الشهور دول ونقسمهم كده تقسيمه حلوه. احنا عندنا 365 يوم واتفقنا ان احنا عندنا 12 شهر، يلا واحده اسمه مطوله تلاقي ان كل شهر منهم هياخد 30 يوم وهيتبقى 5 ايام وربع. هنا بقى تيجي المعضله، لكن قبل ما تيجي المعضله عايزين نتكلم عن اسامي الشهور عشان نشوف المعضله دي حلوها ازاي. ما تخافش مش هنطول. اول شهر معانا يناير او جينيوري، وده جاي من جينوس او يانوس، ده اله البدايات والبوابات عند الرومان. فبراير او فبرويري، وده مشتق من فبراورا واللي معناها التطهير، لان الرومان كانوا بيعملوا حاجات ليها علاقه بالتطهير في الشهر التاني. والشهرين دول هم الشهرين الجداد اللي اتضافوا على العشر. اما بالنسبه للعشر اللي كانوا موجودين اصلا فاولهم مارس او مارتش، وده مشتق من اسم مارس وده اله الحرب عند الرومان. ابريل او ابريل، وده يعتقد انه مشتق من كلمه معناها يفتح، وجايه من تفتح الزهور في فصل الربيع وكده. مايو ويونيو، ودول برضو آلهة اللي هي مايا وجونو. خش على الشهر اللي بعد شهر يونيو، كوينتيلس مش يوليو. كوينتيلس باللاتيني يعني 5. تعال نرجع بالزمن، شيل يناير وفبراير وابدا عد من اول مارس. مارس، ابريل، مايو، يونيو، الخامس هو كوينتيلس عشان كده سموه 5. طيب والشهر اللي بعده بقى اسمه ايه؟ سكستيلس 6. الشهر اللي بعده سبتمبر، ودي مشتقه من سبتم يعني 7. واللي بعده اكتوبر ومشتقه من اوكتو يعني 8. نوفمبر من نوفم يعني 9، وديسمبر من ديسم يعني 10. طب ازاي مع ان ديسمبر هو الشهر رقم 12 اسمه 10؟ افتكر بقى لما قلت لك ان في شهرين اتضافوا وهم دول اللي رحلوا اسامي الشهور دي خطوتين لقدام، فالشهر اللي كان اسمه 5 بقى السابع، والشهر اللي كان اسمه 6 بقى الثامن،
وهكذا لحد ما ديسمبر اللي اسمه باللاتيني 10 بقى ل 12. في شهرين بقى من دول اساميهم متغيره دلوقتي اللي هم يوليو واغسطس. طيب كده احنا مسميين الشهور. جه بقى عمك يوليوس قيصر قال لك لا انا عايز شهر باسمي، لكن الراجل كان محترم بصراحه، احترم الالهه بتاعته وقال لك انا الشهر بتاعي يجي بعد اسامي الالهه على طول. فاول 6 شهور كلها اسامي الهه، يناير وفبراير ومارس لحد يونيو، فهو يجي بعدهم على طول. ساعتها هيتغير كوينتيلس ليوليو. نرجع بقى لتقسيمه الايام. كل الشهور متساويه في ان هي تبقى 30 يوم، لكن فاضل 5 ايام وربع مش عارفين نعمل فيهم ايه، فيبقى في شهور 31 يوم وفي شهور 30 يوم. وعشان الملك يوليوس قيصر اسمه موجود فلازم يبقى من الارقام الكبيره، يعني لازم الشهر بتاعي يبقى 31 يوم مش 30. دي حاولوا يشوفوا طريقه يوزعوا بيها الايام دي يعني تكون مناسبه شويه، فقرروا ان هي تكون مع الشهور الفرديه، يعني شهر 1 و3 و5 و7 و9 و11 كل دي تبقى 31 يوم. بس لو خدت بالك 1 3 5 7 9 11 دول 6 ايام، احنا معانا 5 وربع، فقال لك خلاص احنا ناخد يوم من شهر زوجي ونديله الربع يوم ده، وكل 4 سنين الشهر ده يكمل 30 يوم. طيب هناخد من انهي شهر؟ ناخد من الشهر الثاني، لان اعمال التطهير اللي كانوا بيعملوها دي كانت رخمه بالنسبه لهم شويه وصعبه يعني، فقال لك خلاص احنا ننقصوا يوم وكل 4 سنين يبقى 30 يوم. وهنا اخيرا اتحلت المشكله وبقت الشهور الفرديه 31 يوم والشهور الزوجيه 30 يوم ما عدا شهر فبراير 29 وكل 4 سنين بيبقى 30 يوم. جه بعد يوليوس قيصر اغسطس. الاسم ده مش بيفكرك بحاجه؟ طيب هل الملك اغسطس ده بقى يعني يهتم بشؤون البلاد بقى وان هو يكبرها بقى ويخلي؟ لا، يعني مسك التقويم وقال لك لا انا عايز شهر باسمي زي ما يوليوس قيصر ليه شهر باسمه، فخدوه على قد عقله كده وقالوا له خلاص خد الشهر اللي بعد يوليوس قيصر على طول، فيبقى عندك يوليو اغسطس. فهو برضه يسيب كل حاجه ويجي في التافهه ويتصدر يقول لك انا الشهر بتاعي 30 يوم، الشهر بتاع يوليوس قيصر 31، انا عايز الشهر بتاعي 31 يوم زي شغل عيال صغيره اقسم بالله. طبعا العلماء كل ما حاكم يجي يعمل شويتين دول يحتاسوا، اصل هم هيجيبوا يوم زياده منين؟ وفي نفس الوقت هم عايزين يرتبوها ترتيبه حلوه، تجنبا لشغل العيال الصغيره الملك اغسطس بيعمله. قال لك خلاص احنا من الشهر الاول للشهر السابع الشهور الفرديه 31 يوم، اول لما الشهر السابع يخلص تبقى الزوجيه، يعني شهر 1 و3 و5 و7 31 يوم، بعد السابع اعكس يبقى 8 و10 و12، بس دول 7. كان العلماء واقفين باصين لبعض كده، وشهر فبراير واقف جنبك كده، راحوا باصين له بطرف عينيهم كده، هو سابهم وجري وفهم على طول اللي هيحصل. فبراير وهو بيبص له لا في هو مفيش غيري ولا ايه؟ ايه ده؟ ما بتصدقوا انتوا عايزين تخفوا تطهير شويه؟ راحوا لشهر فبراير خدوا منه يوم كمان وحرموه بقيه عمره كله انه يوصل 30. الله اعلم في المستقبل ممكن يبقى 27 يوم. خلاص كده وزعنا الايام، رضينا يوليوس قيصر ورضينا اغسطس، الشهور بيعتمدوا 31 يوم، شهر فبراير 28 وربع، فكل 4 سنين بيبقى 29 وسميناها سنه كبيسه. التقويم ده لما اتعمل كان اسمه التقويم اليولياني. التقويم ده مش بيفكرك بالتقويم اللي احنا ماشيين عليه دلوقتي، التقويم ده لو انت ركزت معايا اتعمل سنه 45 قبل الميلاد. ازاي بقى اسم التقويم الميلادي؟ بص بقى، المصريين القدماء او الرومان كانوا معتمدين ان السنه 365 يوم وربع بالظبط. بعد مرور اكتر من 16 قرن سنه 1582 يقول لك لا السنه 365.2422 يوم، ومع ان الفرق ده تافه جدا دلوقتي الا انه على مدار 16 قرن عمل فرق 10 ايام. فاللي حسب الكلام ده كان اسمه البابا غريغوريوس ال 13، وقال لك خلاص احنا نشيل ال 10 ايام الزياده، التقويم اليولياني حسبهم دول. وسنه 1582 يوم 4 اكتوبر كان يوم خميس، الناس دخلت تنام صحيوا يوم الجمعه 15 اكتوبر، عشان البابا غريغوريوس ال 13 ده يثبت ولاءه للمسيحيه، حب يعمل بدايه التقويم حاجه ليها علاقه بالمسيحيه، وقال لك التقويم الغريغوري ده يبدا مع ولاده المسيح ويبقى اسمه التقويم الميلادي. فعمل شويه حسابات غلط وغير دقيقه وطلع بسنه ميلاد المسيح، وقسم التاريخ لحاجتين، قبل الميلاد وبعد الميلاد. لكن زي ما قلت لك حساباته كانت غلط لدرجه ان هي فرق 4 أو 6 سنين عن ميلاد المسيح الاصلي. الميلاد الاصلي للمسيح مش الميلاد المسيح الاصلي. وهنا احنا مش بنتكلم على الشهر ده ممكن يجاوبك عليه شيوخ الازهر، احنا بنتكلم على السنه. مقدم التاريخ ده من 4 ل 6 سنين، يعني احنا المفروض دلوقتي نبقى في سنه 2029 او 2030 او 2031، بس النسبه الاكتر رايحين للغلط، هو 4 سنين، فاحنا المفروض نبقى في سنه 2029 ميلاديه. خد سؤال بقى جاوبني عليه في الكومنتس كده عشان نشغلك شويه. لو احنا ماشيين على التقويم اليولياني من ساعه ما اتعمل، احنا هنبقى في سنه كام دلوقتي؟ انا كده خلصت. لو عندك اي حاجه حابب تقولها لي خد راحتك في الكومنت، وانت نازل ما تنساش تعبر لي عن مدى اعجابك او عدم اعجابك الفيديو ده من الزر اللي تحت، واعمل شير لحد ممكن يهتم بنفس الموضوع، واعمل سبسكرايب لو عايز تشوف فيديوهات اكتر مني، ولو مش قادر تستنى الفيديو اللي جاي ممكن تاخد لك لفه في القناه، ولي في كومنت من وجهه نظرك ازاي ممكن نطور المحتوى اللي بنقدمه هنا عشان نقدم حاجه تليق بيك. سلام. اكتب يا ابني كولوسه مفرد كواليس. فبراير تاني، فبراير وهو بيبص له لا في هو مفيش غيري ولا ايه؟ ايه ده؟ وما بيخلصش، احنا بقالنا 6 شهور في فبراير لحد دلوقتي.
مش هو الفيديو ده هينزل لك في مارس انا عارف، بس أنا دلوقتي هو بيصور في فبراير، النهارده كان 25 فبراير. أنا حاسس بقالنا كتير قوي في فبراير. لازم تطلع انت في كل فيديو ونقعد نتكلم ماشي. خليك انت والله الكواليس قائمه عليك انت. يا لولا دخولك ده مش هنلاقي كواليس. جريجوريوس ده اللي بيسموا عليه اسم جرجس. انا الحجاب الحاجز وجعني من كتر الكلام. عارف هصور المداح بقى دلوقتي بالاضاءه.